صباح الخير البنات، كي صبحتوا لاباس عليكم على خير. انا اليوم جيت لايكيا كازا، جيت باش نشوف شي حويجات سبيسيالمون كاينين في ايكيا. بغيت نشري ديك لا بلانش ا ديكوبي. ايوا نتوما معايا ما تمشيو فين. هادو دي مول اون سيليكون كيمشيو 6 بياس، خديتهم بور لي كاب كيك زيونين وكيدخلوا لو فور. هما هادو كانوا نورمالمون ب 59، دابا داروا ليهم ريدكسيون 35 درهم. هاد لو غيون دايرين فيه لي ريدو، تو سكي كوفرتور، كاينين لي كوسان، لي درا، لي ووس، مجموع فيه كلشي. اي سورتو دايرين اون بروموسيون ديال لي كوات. كيف ما تعرفوا لي كوات ما كنحتاجوهمش في الصيف، دونك ناقصين الثمن وكاين لو شوا. دونك لي انتريسي يجي لهنايا. انا كنحاول نصور لكم حتى لي بري. هادو طنجرات دي سيرفيس ديال لي كاسرول اينوكس، داكشي الصح والعمل واعرين. وديري هنا دي كويزين كاستري دي موديل لي زيشونتيون ديال الكوزينات. كاينه هادي وكاينه لا دوزيام لي اون نوار، هي اللي حمقاتني عجبتني بزاف.
غادي خصك تصوبي فيها غير القهوه ولا اتاي. ما يصلحش هادي طيبي فيها، هادي قولوا لي ما يصلحش ندير فيها المروزيه. وهادو لي سوفير اون بوا، شتيهم هادو لي سوفير ديال الخشب. انا عاودت وريتكم هذوك الطنجرات دي سيرفيس. شي كيحمق. هاهما الكاسرونات، هنا كاينين الاشكال والانواع، وكل واحد عاوتاني على حسب الاستطاعه ديالو. المهم انا كنحاول نصور لكم كل شيء وكنوريكم حتى لي بري. المهم الواحد غير ياخذ فكره. شتي المهم هنا اي حاجه كتعلق بالكوزينه انا كنصورها لكم. حتى هادو دي بلونش ديكوبي. هما عليا جيت الايكيا، جيت باش ناخذ هادو، ولكن بغيت شي وحده تكون كبيره باش تجيني فوق الرخامه كوزينه، باش ما كتبغي تقطعي ما كتكرفسيش الرخامه ديالك. ولكن مالوغوزمون ما لقيت شي وحده كبيره، لقيت عندهم وحيده انا غادي نوريها لكم، هي هادي. ولكن هادو غير دي زيشونتيون دونك ما بقاوش لهم في ستوك. خصني دابا نعاود نرجع اون اوتر فوا نشوف واش جابوهم، حيت هادو هي كيطيروا بهم فريمون ما كتهناي. وما بغيتهمش صغار، بغيتهم يكونوا كبار. ماشي مشكل. هنا بالنسبه للكويير لي سيرفيس ديال المعلقات، دي كوتو، لي فورشيت. وكاينين هاد لي بلان ديكوراتيف يمشيو تا هما 3 بياس دايرين 45 درهم لو بو. هما اللي كتشوفوا عندي في لا كويزين ملي كنكون كنصور. انا فيما كنجي كناخذ منهم. هذا بحال بلاطو ديال النحاس، حتى هو كتبريزونطي فيه هكا كيسان اللي كنكشيحات ولي غادي تحطي بلاطو كتحطيه هذا مزيان ومشيك. كان 199 ولا 125 درهم، دايرين لك حتى هو ريدكسيون. ها نتوما لي شونطيون حاطين فيه دوك الكويسات. هادو بور لي كلاصون بغيتي تحط هكا شي واحد يشرب الماء بارد وكيدير الثلج كيحرك بهادو. هادو عاود لي سوفير ديال النحاس. في الاول كنت وريتكم ديال الخشب، هادو ديال النحاس. شفتي كيفاش كيجيو متقيقلين. انا كنوريكم حتى لي بري ولي سيرفيس ديال لي فير. المهم هاد البلاصه ديال الماء. هذا ان موديل ديال ان صالون مودرن مع الطبيله ديالو، داكشي اللي كيمشي معاه من لي زاكسيسوار، من لا طابل باس. هذا طريه. هما كيوريوك شنو كيمشي معاه، شي مزيون. لي طابي لي كوسان. هذا تو سكي سال دو بان. شتي هذا ان فاس كوفي اون ميم طون ان موبل. هادو دي رونجمون دايرين فيهم لي سيرفييت، لي باني فاش كتحطي داكشي ديالك ديال لا سال دو بان داكشي مزيون. en même temps ان فاس كون كتجمعي فيه كلشي، كتهناي لي زاكسيسوار فين كيتعلقوا الفيطات. الا بغيتي ديري هكا دي بلان ديكوراتيف،
المهم كاين ما يتشاف وانا كنوريكم لي بري. وهذا ان دريسينغ غزال، شفتو قداش تبارك الله كيهاز، راه ما تحطي فيه. ما نتوما فين بلاصه ديال التعلاق، بلاصه فين تحطي الحويجات ديالك كطويهم، هذاك الشيء ديالك ديال لي سواغي، ولا الا كنتي معروضه. بالنسبه لحنايا العيالات تكاشط والقفاطن عندك فين تعلقي باش ما كيتكرفسوش الحويجات، لي صاك، السبيبطات، دريسينغ غزال. رجعت لهادي، راه قلت لكم اي حاجه بغيتو تبريزونطيو فيها تقدروا ديروها فيها. راه كانت بريسك 300 ولات ب 200 درهم زيونه. صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ تسناو بعدا نقصنا هاد لاكليم، انا غادي نطفيها من الاحسن باش تسمعوني مزيان. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيه الامور؟ لقيتوني دابا هذا النهار الثاني من بعد النهار ديال ايكيا، ما بقيت صورت لكم هذاك النهار والو. دابا لقيتونا غاديين للبحر، كاين الموت الصهد، غادي نمشيو للبحر انا والعائله ديالي، وقلت نديكم معايا حتى نتوما تفوجوا وما تمشيو فين، خليكم معنا تشوفونا كي غادي ندوزو هذا النهار. عرفتي لا بلاج هاوي وغزال ونقيه الدنيا، ما نقول لكمش كيعجبني انا لا بلاج ملي كنلقاه بحال هكا، ما كاينش هذاك الزحام ولي باراسول كتشوفوا كاين تباعد، يعني ما كاينش واحد لاصق في واحد. داكشي الحمد لله اللي بغينا. وهنايا خديجه كتسلم عليكم بزاف، قالت لي بغيت نسلم على المتتبعين ديالك. انا ملي بديت كنمونطي هاد لا فيديو لقيت الصوت ما كاينش، ما عرفتش كيفاش وقع، كنعتذر منكم. المهم ماشي مشكل.
دابا راه بدا كيبرد الحال حيت حنا ما جيناش الصباح، جينا جويه الخمسة. دابا راه برد الحال. المهم عملنا شويه. دابا راه الوليدات مازال كيعوموا، كنتسناو فيهم يطلعوا باش نمشيو في حالنا. الله على منظر ملي كيكون الغروب، كيكون واحد الجو غزال. بسلامتكم واحد التبحيره، والله ما كرهتكم كلكم تجيو تفوجوا معنا. واش غادي نقول لكم مره اخرى ان شاء الله. دابا لقيتونا صافي حنا طالعين للدار، راكم عارفين مور البحر شي تدويشه ونرتاحوا شويه. او فيا الموت الجوع، خاصني والله الا غير واحد بريري داتاي. ايوا هادشي اللي كاين. المهم حنا كنشاركوا معكم حويجات زوينين. كنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف على قلبكم وينال اعجابكم، ومازال ما سالاش الفيديو. انا جيت مع صاحبتي لدارها، ايوا هي صيفطاتني دابا عندها الجريده. نتوما كيف ما كتشوفوا النعناع وفليو، تبارك الله الخير موجود. ايوا انا خديت هذا النعناع باش ندير واحد بريداتاي الكوطي وانتوما معانا. والله الا الواحد ملي كيجي من البحر كيجي مسهوت وعيان، والله ما فياش يعظم صحيح، حتى كيدوش الواحد عاد كيرتاح. ايوا دوشنا وخديجه مسكينه وجدت لينا الطبيله ديال الكوطي. جا فينا الموت الجوع ياك بسمه، جا فينا الهيمري. ايوا عمرت لينا خديجه اتاي والنعناع من الجريده. والله الا الريحه ما نقول لكمش طالقه. خلات لي مسكينه هذا حقي ديال الغدا، خلات لي مسكينه دارت الملج بالبصيله واللوز. ايوا ديال الطبيله المتواضعه ديالنا ديال الكوطي. قبلوا علينا وحتى نتوما بالصحه والراحه. خديجه قلبتي واش قلبتي ولا لا الحبيبه باقا قلبي واش قلبي. وعرفتي هاد اتاي طالق ما نقولكش الريحه يا سلام. راه حيت عندي النعناع دايره في الجرده. ايوا تبارك الله عليك الحبيبه ديالي. ولهلا خطيك حبيبه وخليتي لي الراحه حقي ديال الغدا. ضروري والله يعطيك الخير الزين. ها كويس من نعناع لكم شلا صبيغ عندنا. ايوا لاله خديجه طلعوا لها لي غاسين. ايوا خديجه والاكاجو حتى عند الله. انا دابا غادي نخلط ليها الصباغه، ما حدي انا كاينه ياك خديجه. سبع صنيع ورزق ضايع ضروري اختي عليك نعول. خديجه اللي كتصور. ايوا هادشي اللي كاين. غادي نميلونجي ليها هاد الصباغات نتوما كتشوفوا، هادي وهادي باش كيطلع ملوين زويون وداكشي مشيك. ايوا الا بغات تصبر شي وحده فيكم تجي مرحبا بها، مرحبا والف مرحبا. وصلنا دابا للدار وقلت نصور لكم هاد الدخله ديال دار الوالدين ديالي ونشارك معكم هاد المنظر الزويون. هاد الخصه عرفتي كيطلقوها بالليل، كتطلق لينا البروده والله الا حتى كنتغطاو. هانتوما هاد الجريده هادي هي الدخله ديال الدار ديالنا. وما سخيتش بكم هنا غنكون وصلنا لنهايه الفلوق. كنتمنى يكون خفيف على قلبكم وينال اعجابكم. ما تبخلوش عليا بلي لايك والتعليقات ديالكم، وشكرا على المتابعه ديالكم، والى اللقاء مع فيديو جديد.